الشعب التونسي حر، الشعب التونسي حر. الديرو هرب، راهو ديرو هرب. الشعب التونسي حر، الشعب التونسي ما يموتش. راهو ديرو هرب، راهو هرب بر، راهو هرب، راهو قطع، راهو قطع. ديروا في المانيا، ديرو في المانيا، ديرو راهو قطع. احنا خلينا الوزارة، احنا الوزارة. تم انقلاب على سمير ديلو وهو تو في المانيا هارب déjà ماهوش راجع فهمتني. وعينا المدام، وعينا المدام وزيره نتاع جرحى الثورة وشهداء الثورة. مدام، سؤال خطير، شنو تحس روحك بما تولي يا وزيره؟ ماما يا ماما. يا ماما يا عاد. دمعة وابتسامة، دمعة بعد ما وليت وزيره؟ فرحانة. فرحانة يا عيني. إيه، وانت فرحانة خاطر وليت وزيره؟ مالا بالطبيعة، خاطرني انا وليت وزيرة وقعدت على كرسي زاد كيف كيف. وزيره معناها. كنت وزيرة مالا. تقعد على كرسي. شديت انت كرسي عندك وزيرة؟ وقعدت، اي مالا. مدام بربي. وندافع على الجرحى وعلى الشهداء وندخل عائلتي تخدم ولا يجيني يقول له تفضل اقرا، تفضل نداويكم، والمجذوب نقول له تفضل نداويه، ولا ماتت نقول لها تفضل نقضي لك، مادامني انا وزيره الله يبارك. مدام. ولا ضرب لي ولدي لوج عليه راني ما ننساش. يعيشك يا مدام. بيا اسمعني تو مدام، شكون نسيبك انت؟ نسيبك. آه. شكون نسيبك انت؟ ما شفت وزيره، باز مش وزيره مدام عندك نسيب، شكون نسيبك؟ سي راشد الغنوشي. آه، شكون نسيبك؟ نسيبك يقرب لك واحد. راشد غنوشي. قال لك راشد الغنوشي. يا ماما يا ماما. باهي، عندي ولدي نحب ندخله الخدمة. voilà، هذا ولدك معناها. هذا ولدي. بالطبيعة ندخلوا جماعتنا احنا. هاي خويا، انت النايب نتاعها. تفضل خويا النايب. هاي. شنو تحس في روحك انت؟ سؤال خطير، بعد ما وليت نايب الوزيرة؟ والله ترى واحد ولا منفوخ شوية ولاباس ترى confort كرسي. صلي على النبي. مادام ترى نسيبنا الشيخ المفدى باش نعملوا الكولا على الكرسي، ولا مشيت سلفت 300 جرام غيره من النجار، وباذن الله لاصقين. اسمع. لاصقين. تو انت مع بعد ما شديت نائب وزير ومادام شدت وزيره، بالطبيعة معناها مزيد تخمم في شهداء الثورة والجرحى. بالطبيعة هاكم سياسة البلاد يا صاحبي، سياسة البلاد هاكم جابونا طردوا بن علي، هما اللي حطوني في الكرسي، والله العظيم ما هاي نزين بهم. تفكرهم باش تداويهم انت يا. بالطبيعة راني جبت لهم المان، اما ان شاء الله تو نخمنهم، تو نعمل لهم لجنة ونحرم اما عليهم حتى تخافش. التواليت. واسمع، العباد كل ردها تخدم. ونحرم عليهم حتى التواليت ما يدخلولهاش، ونحرم عليهم الباب ما يحلوه لهمش، ونحرم عليهم ما يقابلوش السيد الوزير. نعم. سيد الوزير ترى 2000 2000 2000. لا 2000، خاطر نعمل لك ناخذ ما عند اللجنة نجيبهم. اما ما تخافش، نردها تونس هكا باذن الله، هكا وباذن مرة هكا. اما ما تخافش، اسمع، ويني اصيل مدينة مساكن، ريتها مساكن ما نردها انيس منيس يا صاحبي، كل واحد يخدم ويحيى الشيخ. ما لجنة تكون صح. عبد الرزاق الشابي. لا لا، الموظفين لا. باهي، OK ها يعطيكم الصحة. بعد ما عيننا الوزيرة جديدة، جابت فاميلتها كل حطتهم في الوزارة، وهاك تشوف انت تسيب الكبير ياسر. الاخ هذا فهمتني حاط كلي فهمتني وجاب واحدة فهمتني وكذا، ها هذا مبنك فهمتني مش عارف في دارهم، ها هذا قفريات فهمتني وماء واحد، هذا هرانا خونا بالتليفونات فهمتني، ها زكريا المختار حمد هذا هرانا بالتليفونات، ها فهمتني السكنية نتاعك. هذا فهمتني مبنك فهمتني واحد. عندنا ثلاثة نساء. هرج هذاك تشاتي من غادي. اسمع لي، نحب هذا سمير ديكو هذا جاي الوزير ينحي لي كرتوش انا في بدني. OK. كيف راكم تشوفوا فهمتني، هذا كل فاميليا كل فهمتني مبنك. هذا وزير عاد، يعني صاحبي نائب الوزير أصل، يعني ما كلمني حد. وزير راقد، وزير راقد 24 ساعة. ها الوزارة جديدة كيفاه؟ وزارتنا هذه. هاي الوزيرة فهمتني جابتهم حطتهم بحذاها في المواطنين، هاك تشوف كيفاه بركة معاهم. هذه وزارتنا، وزارتنا. دارنا. هاك تشوف الوزارة تسيب كبير برشا معناها فهمتني، بعد ما عينا الوزيرة جديدة فهمتني تسيب كبير ياسر في بعد شوي الوزارة. باش نعملوا طرح رمية يا جماعة. OK، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. هذه المنسقه نتاع الرمية ونتاع الشيخات والدامه والدنيا كل. اي، عندي poste وزاري جديد. عايش هاي ماكله و réception عالمي حسن.